بوراك façon بريوات بواحد la farce تجي زاكية بزاف، بنينه، متشخشخه، الله يبارك. هاي نوجدوها كيف كيف. الحاجة الاولى، في مقلة شوية زيت ونحطوا شوية بصل يدبل. كي يدبل نزيدوا له la viande hachée، نطيبوها معاه ملح، فلفل كحل، نقطروها مليح ونحوها à côté. دركا السلق باش يطيب لنا مليح، la partie التحتانيه نحوها نقطعوها وحدها، نبداو بها طيب حوالي 5 6 minutes هكذاك. من بعدها نعاودوا للورق، نزيد نقطعهم ونزيدهم مع السلق اللي طاب مع الاول. موراها ملح، فلفل كحل، شوية سنينه تاع الثوم، ونقطروه مليح، نحلو كامل ما تاعو ونزيدوه la viande hachée الاول. دركا نجو نزيدوها الفروماج تاعي هشام Cook Cheese، ال fromage fondu هذا اللي راهو داير حاله في الاسواق في هذا رمضان، زوج مغارف منها والبنه مضمونه. نخلطوا كلش ونجيبوا دركا الورقة تاع الديول، نقسموها على زوج باش نخرجوا quantité. نطويوها كيما راكم تشوفوا في الجهة اليمنى، نحطوا من تحت la farce، نبداو نقلبوا رايحين gauche droite gauche droite حتى نشكلوا المثلث هذاك. نغلقوها بشوية خليط تاع الفارينه والماء ونديروها تتقلى على زيت تكون متوسطه. كي يتحمروا نحيوهم، نقطروهم مليح وبصحتكم. بسم الله ما شاء الله. بسم الله. على المنقد، بصحتكم.